ኣይሰግእን ብምድሓነይ بحنت إيد التطاقع عيسجن بمدحاني عيسجن عخام بن خالق غير بهوة كريستوس بزكا كم العالس خطريس عن النخام نلحريت كيمل بفرحات وبراءات تجبروا لهوتكمو بلا حوالي قدوس باولوس كم تقول ساعة تعززكم بفرحات رعدن نمدحانكم فتصموا بزبل دمانا بتقرنيا تترجم له فيليبي معرف كريته فضع السرطو سلسته نمدحانكم فتصموا انتهي مالتي بيلنا نبقى سمو مدحانا دعا اي تفتصمن ديو زبل تنقام حتو دما نلعل زمرتي محبر حواريات قطمي كش اندرياسي كالو زيما دياقون نقا قرماي ارتعي زمار قرماي فتوي اب يوتيوب تزرقحت اللو علت سلاسان حدن تقمتي كلتشحن اسران حموشتن أمبسادو نغس بحدا قصا مثل أمبسا بتحدا قصا دما مثل نغس زلوا سانتيم بمرآت دا أمبر بحدا قصا تراي رئيخا بمثل أمبسا تراي انت قلت كايا مسكر النتكا ملو أي كونن سلازو دما هزت يركبو أملاخ نعلم مس رئسو عريقواي كلاي كورنتوس مرافح مشته فضع 16 علم قنامس أملاخ يتعرقتن إذا خلتيو حسابات زي كلتيو قنعي أملاخ نودو علم بؤوخ تدحن انبر نعلم كفر راساي لأخون وانجلي يوهانس مراف 3 فضع 16 زبلا قد الصحف أبكار السفرة دما اكزيابهير قنان زل علم نجيسو ينبر زفانو نفردي أدالو مسو نعلم بصدقي كفردا نهزبتاتون بغنعنا كدان يوميو يبل مزمور داويت 9:7 عيسجن بمدحاني عيسجن عخام بن خالق غير بهوة كريستوس بزكا كم العالس خطريس عن النخام نلحريت كيمل صدق أملاخ بأمنت بسأقا بكريستوس إيسوس تراي زركب مخانو مهر قدس وانجيليو بولد زأمن نايزل علم هيوت اللاتو وانجيليو هانس مراف 3 فقد 36 مدحانا برقص تفتصيمي حنسا أن نحوار نقادا اتوهم نابزيز تفتصم مدحان مئتاو عدل زرخبنا زبلنا قنا نقويتنا يسوس كم أملاخ كم قويتان كم مدحانن جيرنا كنقبلون بسمو خا كنأمنن يدلينا نبره نابتوم ناتو مسه اتوم ناتو خا يتقبلون نتوم يتقبلوا زبلوا كلهم بسمون زأمنو قنا ولد أملاك خونو مسل هابهم وانجل يوحنس مراف 1 فقد 6 سلازي تعرقين بملء تعلم وريدو خنسو قناخه توم تقبلوا ترايوم مسل ولدنت بمركاب رست منقست أملاخ زورسو اتوم مسل ولدنت زرخبنا زبلنا قويانا بعوت كنزازم كنقادل كنتقه وزته تثبيت يقبرلناي اتوم تصوعات بزحات اتوم قعزኦም وديኦም اخليلهم زچبطو غنا وحدات مخانهم اينسحات سلازي غويتا بتا صباب دገن مئتاو تغادلو زبلنا سلازي دما ايو كسعموت امونات كنكون تثبيت يقبرلنا اتي ابزا مزمور الترسع كفالن بار از دحراواي كفاليو اتا مزمور نحاده ገጽ ራይ ሪአያ ከበሩ ሓምሓም ትዘብጥ ዘላ ሐዋርያ ቅዱስ ጳውሎስ ንምድሓንኩም ፈጽሙ መባል ጥራይከ አኽሎስ ንመልእኽቱ በፍርሃትን ራዕድን ብዝብሉ ቃላት ድማ እዩ ደርዒው ዘሎ ይደስካኒ غيب ليك وخارقني من
كاني يرهيكا تدايك في الكايو أوتي كاني حارا بتصوم عارف كاني بيوك نورا كل زستبهله زوصو زي بلو حقي اتزمر زلو نتا كنبرا زبلا زلو هيوت بخمي كم زنبرا غنا ايتن بهن اتوم امل اختنا بابراويان انريوم حاده غزي برهان زبرهالوم اتي سماوي وهبت كا زطعامو تماقلت منفس قدسون زخونو طنقود قتوم انتي نبره ጎይታ ቢኢዱ ስለዘይ ሓዞም ዶ ይኸውን ፍቅሩ ስለዘይ ረአዮም ዶ ይኸውን ኩነኔኦም ስለዘይ ረሓቀሎም ዶ ይኸውን ወይስ ዕዳኦም ስለዘይ ከፈሎን ሓራ ስለዘይ ውጽኦም ዶ ይመስለና ሓደ ካብቶም 12 ዝነበረ ይሁዳ ካብቶም ጎይታና ዘፍቀሮም አይነበረን ዲዩ ዕዳ ዴማስ አይተኸፍለን ነይሩ ዲዩ እሞ ስለምንታይ ደኣ ንድሕሪት ተመልሱ سريتم كتيخا زغاس يسوسي نواخي خلو نغامو كوينو اللي زي سراكبو بزي قلتاري ودي يا واملاق خانير كان بكبري نقدام أب إيدن جنة نذكره نسو بزي سرحو بزي قلل صعري أملاخ بمسلون ملكوعن فتيرو نمدري ملكا بلو أدام نخود دقاي تفترن بمخر ديابلوس دحرمت تلالوغنا نمخر أملاخ شلل بمبال نتزاز أملاخ سلز تحاسه ودقا ترايون زي كونس እግዚአብሔር አምላኽ ካብ ገነት ኤደን አውጽኦ ዝብል ድማ ነብብ ዘፍጥረት ምዕራፍ 3 ፍቅዲ 23 ነቲ አብ ኩልና ዝኾነ ንአብርሃም ድማ ንዘክሮ አብርሃም ንይስሐቅ ወለደ ይስሐቅ ድማ ንያዕቆብ ወለደ ያዕቆብ ነቶም ኪዳን አምላኽ ዘለዎም ህዝብ አምላኽ እንብሎም 12 ነገደ እስራኤል ዝፈረየ እግዚአብሔር ሓለፈ ሁሉም ሰባት ንደቂ እስራኤል ህዝቡን ገንዘቡን ገይሮም ክንሱ ንሳቶም ግና ከምቲ ቃል ተስፋ ኮይኖም ክውድኡ አይንርዮምን ነቶም ካብ ግብጺ አምሊጦም ናብ ከነዓን ዝጓዓዙ ዝነበሩ ደቂ እስራኤል ድማ ንዘክሮም ከምቲ ሰሚዖሞ ዝተበገሱ ቃል ተስፋ ዘይኮነስ ናብ ከነዓን ከይኣተው ኣብ ምድረ በዳ ንኽውድኡ ጠንቂ ዝኾነ እዚ ተስፋ ዝሃበ አምላኽ ሓሳቡ ስለዝቀየረ ዘይኮነስ ንሳቶም ከምቲ ዝግብኦም ብዘይምጥንቀቆም ነበረ ወዘተ ናይ ተልማት መዚካው ጽካኒ ወተይ ብርሃን ንስኻ ኮንካኒ ኃጢአት ያርሂካ አራጊፍካ ትወረ أبزي علي تقاو ميزو من باره أمين أوه جناخه نتيجة تصوع كل تصوع بخماء بقع كوينة كملالس زخل زبل عبي هقواف جنا ايتملسن حد اوان بفلتت قويتانان ملحينان يسوس كريستوس كابتار خصت عالم أمليتهم كنسهم سي جناخه خم بحدش بقى تتألفهم زسعرونكو اللويم كلاي بيتروس معرف كده تفقد إسرا هؤلاء قدوس بيتروس نزياتهم كمتي اتمثل حقي كلبي نابتفاو تملسه حسماون تحاسباس أبصبري أنجرجرت زبلو بصحي ومالو يزبلو بصحي مرتكا نعاي حارقني تولد كوينة وراسي جركاني بحالف زي ركب زي تملو رستي أدان على يسوس ناي سماي منجستي آمين أوه جناخه قويتا كوا وينو زليلو سبابحتو حاريدو ما أدي أداليو نعو كمبال عدي وعلن
በጃኻ ከተማኻንየለይ ዝብል ግና ሒደት ኣይኮነን ሰበይቲ እትየለኹ ዝብል መሬት ዓዲገለኹ ዝብል ኣብዑር ዓዲገ ዝብል ወዘተ ስለዚ ነቲ ንጽዋዓኹምን ምሕራይኩምን ከተጽንዕዎ ኣዚኹም ተጋደሉ እዝን ተገበርኩም ሲ ከቶ ዋይ ከተንደል ህጹን ኢኹም ከምኡውን ናብቲ ናይ ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ዘላለማዊ መንግስቲ ምእታው ብምልኣት ክወሃበኩም እዩ ዝብል ቃል ፍጹም ዝዘንጋዕናዮ ንመስል ከላይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ፍቅዲ 10-11 ብኸምዚ ክእረም ይኽእል ነይሩ ኣይሰግእን ብምድሓነይ ኣይሰግእን ካባኻ ርሒቐስ ኣይሃድእን ንዓኻ እምበር ንኻልእ ኣይርእን ብህይወት ክርስቶስ ብጸጋ ክስስን ኣጥሒስካኒ እንዲኻ ኣታእሙን መድሕን ኣምላኽ ንዘዳለዎ ድሕነት እቲ ሰብ ከም ዝተቐበሎን ካብ እግዚአብሔር ክርሕቕ ከም ዘይደልን ምጥማቱ ከዓ ናብ ክርስቶስ ጥራይ ምዃኑን ኣውሒሱሎ እዩ ኣምላኽ ኣሎ ተራሰቡን ኣይተሳሕተን ብኢደይ ሒዝካኒ ንኸይፍለየካ ፍቕርኻ ርኢኻኒ ኩነኔ ያርሕቕካ ዕዳይ ከፊልካዮ ኣውፂእካኒ ሓራ ፍጹም ተቐዲሰ ንህይወት ክነብራ እዩ ኣምላኽ ኣሎ ተራሰቡን ኣይተሳሕተን ተቐዲሱ ክነብር ተቐዲሱ ጉዕዞ ክቕጽል ጽድቀይ ትምክሕተይ ኢኻ ንስኻስ ኢየሱሰይ ካባኻ እዩ ኩሉ ብኸምኡ ኾይኑለይ ብዘይ ሰራሕክዎ ብዘይ ገለ ጻዕሪ ብዙሕ ባሪኽካኒ ብዙሕ ንኽፈሪ እዩ ኣምላኽ ኣሎ ተራሰቡን ኣይተሳሕተን ብዙሕ ፍረ ክፈሪ እሞ ብኡ ከዓ ንእግዚአብሔር ከኽብር ካብ ስልጣን ናይ ጸልማት መንዚዕ ካውፅእካኒ ናይ ህይወተይ ብርሃን ንስኻ ኮንካኒ ሓጢአተይ ኣርሒቕካ ኣራጊፍካ ጾረይ ኣብ ኣሰርካነኹ ምዒዙ ምንባረይ እዩ ኣምላኽ ኣሎ ተራሰቡን ኣይተሳሕተን ኣብ ኣሰር ጎይታኡ ጸኒዑ ጉዕዞ ክቕጽል ብብዝሒ ምሕረትካ ንዓይ ሓሪኻኒ ፍቱው ውሉድ ኮይነ ወራሲ ጌርካኒ ዘይሓልፍ ዘይረክስ ዘይጽምሉ ርስቲ ምምዕዳወይ ይኹን ናይ ሰማይ መንግስቲ እዩ ኣምላኽ ኣሎ ተራሰቡን ኣይተሳሕተን ሓሳቡ ቀልቡ ወኑ ኣብ ሰማይ ክገብር መዕፀዊ ሓደው መጠቃለሊ ነታ ሳንቲም ብኽልቲኡ ገጽ ንርአያ ኣምላኽ ንዓለም ምስ ርእሱ ዓሪቕዋ እዩ ዓለም መድሓኒ ከም ዘድልያ ኣሚና ብንስሓ ንጎይታና እንተተቐቢላቶ እዚ ተስፋ ንዓኻትኩምን ንደቅኹምን ነቶም ኣብ ርሑቕ ዘለዉ ኩሎም እግዚአብሔር ኣምላኽና ዝጽውዖም ዘበሉን እዩ እተዋህበ እሞ ብስም ኣብን ወልድን መንፈስ ቅዱስን ንሕድገት بسم أبن ولدن منفس قدوسن نحرقت حتى تتأمقا هياب منفس قدوس كتقبل بشنخ أملاخ ودؤن دمدموني أبتيز تتصوعت اللو صوعة أب كريستوس يسوس صنيعة بإمنت إنها تقادلت بقدسنان رزنتن إنها تملالست فقعد قويتان ناقبرت كسع زنبرت دما كاب إيد أملاخ منزعو كتفا أزخل سلزي الله إتي إتتسفولنا زل علماوي هوت نزل علم عالم وحوسي أبصوعنا أنت زي صنعنا نتقدمي تفقرنا أصنعنا أنت زي حزنايا بمحدث حسابنا كتصالي أنت زي تلوطنا قنا رأسنا خنطبر أيد ليناني نتي أباي زلو بله قلتنا يسوس أمن زلو إزبله هو برقص نتي أباي زلو فرزي فري زبله كل جنفر يرحقو بله وانجيل يوحنس برافع 15 فرد خلته وصيخو دما أباي زي صنع زبله كم جنفر نوصاي تدربيو ينقص أكيبوم نبحوي يدربي ومو يندد دما بله وانجيل يوحنس 15 فرد 6 نتا سنتيم بخلتي يقص نرعيا نحاديو حزنا نتحاد انتنس اقناقنا
أملاخ يصور مودعتنا أي كسبقني